السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال واحسن الظروف. الفيديو ديال اليوم مخالف تماما عن الفيديوهات السابقة. غنتقاسم معكم التحضيرات ديالي انا والصديقات باش استقبلنا ضيوف عزاز، ونخليكم مع الفيديو اللي معبر كل التعبير على الحب ديالنا ليهم. وفي هذا المقطع نخليكم مع الطريقة ديال الصديقة ديالي في تحضير المسمن ولاصوص ديال الرفيسه. هنا شوية البزار كحل وشوية البزار الابيض والخرقوم عرق وسكينجبير وشوية الملحة والمساخن والثومه، وهذه زعفران ديال داما بيو. درت السمن وشوية الزيت وشوية الماء. فريدة وقفي، فريدة شنو غادي نقول لولدنا؟ ولدنا ما كاينش، ولدنا مات وحنا ما خبرناش يا مان. ولدنا ما مات فريدة، ولدنا كاع مات معنا في الحياة، ولدنا راه. تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. الله يحفظك. هانتوما البنات شميشة ديالنا. اييه شميشة. شميشة كتشهي الصراحة. خاصهم غير تفتحوا لها شي مطعم. اجا شفتوا المطعم اللي فتحت شميشة؟ شنو كديري عواطف؟ دابا كنحيد الخيط اللي كان قاد فيه الدجاج وداكشي كنحيدو بالمقص. الله يعطيكم الصحة. تبارك الله على سمية، الأخت سمية. وفاطمة الزهراء والأخت غيتا، تبارك الله وصلى. اليوم راه عندنا عرضة زوينة ديال العائلة والحباب ملي كيتجمعوا بلاد الغربة. بعدا كاينه ملي كنتجمعوا راه كتكون القصة مع الحلوة مع الحباب، ملي كنكونوا مجموعين وداكشي كنتخيلوا ريوسنا في المغرب اجواء ديال المغرب. فعلا كيف كتشوفوا البنات، هذه هي اجواء ديالنا في ايطاليا بحال المغرب وكثر، ياك البنات؟ احسن كثر المرات كنحسوا كنخلقوا الاجواء بوحدنا، حنا حيت كاينين الخواتات والصحابات وكلشي، باش ما كنحسوش روسنا بعاد على بلادنا. وجيتوا نتوما مرحبا بكم المشاهدين. هانتوما سمعتوا عواطف قالت لكم مرحبا بكم، حقكم الجنة البنات. هادي عطيني شراب البيض. اشنو درتي فاطمة بزاف البيض هنا باش البنات يعرفوا؟ هذا بيض السمان كنسلقوه وكنزينوه بحب رشاد وبالسانوج. مزيان. هانتوما البنات سلقاتو وتزيناتو بالسانوج وحب رشاد. هذه اللي سميه اش كديري؟ كتزيني؟ خاصنا نزينوه بعد ما صاوبنا، نديرو الديكور ديالو بالبيض السمان وهذا حب رشاد مزوق بالبيض بالسانوج وهذا وحب رشاد. زوين تبارك الله. الله عليك هادشي زين. لا لا كان سميه ما تبارك الله على سميه وفاتي فلور وفاطمة الزهراء والاخت غيتا والاخت وفاء وناديه. دارتها كتسولها. عاود ديري لنا غدا ندير لك الرفيسه. ما انا دابا تخسر الهضرة. ما انا مزوقه بالتمر. واش معمره بالتمر؟ باللوز مقلي. شكل شهي تبارك الله عليك والصحة. الله يحفظك الصحة. اش معسل؟ معسل القرفه والزهر. تبارك الله عليك، يبان ليا خاطر يعني مشماشه مهزوزة خاطره، ماشي كثر العسل معلق داكشي. تبارك الله عليك، الله يحفظك. قرقره تبارك الله. هاد القصريه هادي تصوري معاها ما تاكليهاش. المشاهدات اللي شي وحده حامله ولا كتوحم غير سمح لينا. البنات هاد الفيديو بلا مونتاج، كلشي في الحقيقة، كلشي عفوي اللي كاين راه شاركنا معاكم. على الطبيعة، على الطبيعة. هاد الاجواء والله ما كيخليوك تحسي راسك في الغربة واخا بعاد على الحباب. بطبيعة الحال ما بقيناش كنحسوا بعدا، ما بقات غربه. كانت واحد الوقت ما دابا كاع ما ها دعاء، دعاء قولي السلام بنات، قولي السلام. ريا تقول بنات السلام. شمال بابا. هذه غنصيفطوها لواحد السيدة عزيزه عندنا لوليداتها، وهذه هنايا للناس اللي واقفين، وعاد باقا لينا قصريه ثاني الرجال اللي خارجين عاد غنسكيوها. ايوا الخير هذا، الخير هذا. خلينا للناس اللي كانوا واقفين عاد غياكلوا، ومع نيت انا ومع سميتها فوزيه عاد جات من الخدمة. صحنا وراحتنا. زعما كدير مديره في واحد الشركة. زعما البنات هاد القصريه خليوها لينا حنا مالين الكوزينة. يلا صافي، يلا نشوفوا مالين الكوزينة ناكلو. مرحبا بكم البنات. الله يبارك فيك. وهادو عيالات والله بحال حتى انت. هما راه ولات هاد كلمة البنات يقولوا على الكبير والصغير. جردي ديالك البنات حنا الشافات. عملوا بحال بني. هذا الفول ديال الموسم، الفول باقي بجلودو كنقطعوه رقيق، كيجي بحال شرملو، شرمل بالكمون، شرمل بالكمون بالثومه بالحامض مصير بحال الخبيزه، شكل الخبيزه تماما. الله توحشت الخبيزه. هاد القطبه ديال الكبده ياك والقلب، الكبده والقلب تما، وهنا الكفتة، وهذه التشرميله ديال الدنجال، هذا الزعلوك، الزعلوك. الله يعطيكم الصحة. كيف تشوفوا البنات الاجواء؟ يا ولاد الف مرحبا المتفرجين. سمعوا عواطف قالت لكم مرحبا. يلا هزوا بسم الله. المخمار صرغيني صرغيني، الله يعمرنا هاد الدار صرغينيه. شفتوا البنات هذه هي الاجواء. لا اختي لا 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 هذه كنقطع رقيقه، كاين البنان، كاين التفاح، كاين الاناناس، كاين كيوي، كاين الخوخ وعصير ليمون وصافي، وشوية السكر على حسب الذوق، فوق الطعنه وهذا الفريز قطع رقيق، صافي شوية باش ما بغيتي تلونوا، باش ما تزينوا. تبارك الله عليك. اللوز ولا الكركاع، تبارك الله عليك، حسب اللي عندك. تبارك الله عليك. ها هي الجبانه، هذا انا شحال عجبني هاد الزيت. يلا سميتي شي رائع البنات، شوفوا كيف جاكم. راه معروفة، ما غاديش نعطيو مقادير، هذه بهله بطريقة هي جديدة واعرة، كتجي شوف كيجي الفرقة زوينة، والفقاس باللوز الصين عاد كتقطعي شوفي كي كيبان. تبارك الله عليك، جا زوين الصورة. وهذه حلوة الكوكونيس، المقادير الكوكونيس اللي هذه وراه البهلانيت، وهذه الفاكهة منوعة، الفاكهة الاخرى ثاني منوعة. هذه خديناهم بالحق من الفرن وفي الخدام الزوج ديالي. صافي هادشي اللي كاين. هذه الفاكهة ديال الطاليان، هذه الفاكهة ديال المغرب. non non بجوج طاليان. هذه شريحة المغرب بجوج. هذه جات زوينة. باش مصايبها هذه الحرشه كدار بالبيض وكاس دانون ديال vanille، جوج بيضات وكاس دانون ديال vanille وكاس الزيت وكاس السنيده وكاس الكوك وثلاثة سميده و la vanille وخماره. صافي وكتجي بحال هكا كطيبها طياب البهله. واش كطيب في الفران ولا في الفران؟ في الفران بحال الغريبة، بحال البهله، بحال البهله. صافي وهذه يلاه درتها بهاد يومين باش على قبل هاد العراضه ديال الحباب. شو البنات سمعوا، انا نجمع لكم الاجواء. تبارك الله عليكم. وفي الاخير ختمناها بحلويات والطورطه، وهذه في المستقبل ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم بكل مراحل ديالها باش صوتها. وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبتكم القناة عملوا اشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم.